الوقت اللي المواطنين او المهاجرين المغاربه العالقين بالمغرب وبالخارج تيتسناو الحكومه المغربيه تفتح الحدود، تنجيو حنا تلقاو حكومات اوروبيه تتنظم رحلات استثنائيه. الصباح درت لكم موضوع وقلت لكم ايطاليا غتنظم رحلات استثنائيه نهار 13 ونهار 20، نهار 13 مع الجراندينافي ونهار 20 مع غريمالدي. دابا الحكومه الاسبانيه الشخص ديال الشركه ديال باليريا غادي تنظم حتى هي جوج رحلات استثنائيه. هاد المره هاد جوج رحلات استثنائيين ماشي غير على الناس او المغاربه اللي عندهم الاوراق ولا الجنسيه اسبانيه او ايطاليه، حتى الناس اللي عندهم برميس سيجورنو ديال اي دوله في الاتحاد الاوروبي منطقه شنغن بالخصوص، هما كاتبين بلجيكا المانيا فرنسا وايطاليا، تقدر تسجل في هذه الرحله. ويعيط ان هذه الرحلات ديال الاسبانيون وديال فرنسا عيطوا على بزاف ديال الناس. كما تتشوفوا قدامكم انا خليت لكم العنوان وبغيت نخليه باش تشوفوه. ها هو العنوان باللغه الالمانيه، تلقاو هذيك التصريح ديال الوزيره المنتدبه بشؤون الجاليه، تلقوه في واحد الجريده اجنبيه وباللغه الالمانيه. في الوقت اللي تنتسناو الحكومه تعطي شي تصريح، شي بيان، الخطبه، الاخبار، الراديو، على الاقل شي بوست في الفيسبوك، ويقولوا للناس ها كاين ما كاين. بقاو معايا غادي نشرح لكم كل شيء، هادشي اللي جا في هذا المقال، وكذلك غادي نشرح لكم الرحلات الاستثنائيه اللي كاينين والرحلات اللي زوينين هما هذوك اللي غدير اسبانيا، وكذلك الغراندينافي. داكشي غير الغراندينافي راه ما دايراش فين غادي تسجل، يعني الناس اللي هما جا مسجلين. اما هذه اللي غنوريكم دابا اللي سبق تسجل راه غادي نعيطوا عليه الصراحه. بقاو معايا. كما تشوفوا الاخوان من العنوان هنا هو من جريده المانيه كاتبين ماروكوز ليزبيزن دراوت فيرلايت زي ووردن، يعني انه عمليه فتح الحدود مهدده. لحد الان تتقول الوزيره الوافي في التصريح اللي قالت هنايا، هي اش قالت لهم كان عندنا 45,000، هي 45,000 قالت لهم من الناس الجاليه المهاجره كانت حاصله في المغرب. المهم رحنا قدرنا باش غنصيفطوا جميع وبالمعاونه مع القنصليات ديال، وكذلك قال الناس اللي عندهم الجنسيه اللي كانوا توريث المغرب رحنا صيفطناهم ودرنا عمليات مع التعاون مع الدبلوماتيكيه دبلوماتيش مع الاورغانيزات مع الناس ديال القنصليات ديال ديك الدول اللي تيخدموا فيها، ورحنا قدرنا باش نديهم كاملين بخير. تتقول هي هنايا فانه في الايام المقبله بعد 10 يوليوز قال كاين جوج عمليات، تتقول ديال هما كيف تشوفوا نهار 13 ونهار 20 راهم غادي يديروا عمليات اجلاء. هاد العمليات الاجلاء شحال غيدوم من واحد؟ هما كاتبينهم هنا 1800 مغربي. هادشي اللي غادي يخرج في هاد جوج رحلات، ولحد الان ما كاينش حتى الموقع ديال التسجيل، يعني الناس اللي غادي يمشيو هما اللي غادي تصيفطهم وزاره الخارجيه اللي مقيدين قبل. كما تتشوفوا هنايا تتقول بانه واخا غادي هي من وراء 10 يوليوز واخا غادي نفتحوا الحدود، يعني غيكون واحد التخفيف، واني ديما غادي يكون داكشي مزير، يعني الرحلات اللي غتكون قليله خاص الواحد اللي بغى يدير رحلات داخليه خاصو ورقه يشد من عند الحكومه فين غادي فين جاي، يعني مزير، يعني التخفيف ما كاينش شي تخفيف. لحد الان راه تتبان بانه راه عمليه فتح الحدود فشل. نمشيو دابا العمليات ديال الرحله الاستثنائيه اللي غديرها اسبانيا. وكما قلت قبل هاد العمليه قادروا يشوفوا الناس اللي المغاربه اللي ساكنين في ايطاليا، اللي في فرنسا، اللي في اسبانيا، اللي في بلجيكا، اللي في هولندا، يعني جميع اللي عندهم برميسو سيجورنو ديال شي دوله في الاتحاد الاوروبي يقدر يمشي في هاد الرحله. نمشيو للرابط ديالهم ونشرح لكم كيفاش تعمروهم. بقاو معنا. كما تشوفوا الاخوان هنايا هادو هما الرحلات اللي هضرت عليهم في الموضوع السابق. نهار 13 في الشهر غديرها غراندينافي فيلوتشي، ونهار 20 غادي ديرها غريمال. هادو هما جوج رحلات وهضرت عليهم في الموضوع السابق اللي قبل من هذا وشرحت كل شيء. وبالنسبه للموديلات اللي خاصك تعمر راه كاين واحد الفيديو راني مخليه فيديو عندي قبل من هذا، يعني الثالث قبل من هذا الفيديو، راه فيه الطريقه ديال الشرح، كاينين فايلات يعني رابط مباشر باش تقدر تسكاريكي هذاك الموديل ديال ريانترو ديال لاستيرو اللي غادي يخصك على حساب سينيالي فيه فين غادي دير الحجر الصحي، وراه شارح الطريقه ديال التعمار ديالو. تنهضروا على هذا الموديل، يعني هذا الموديل هذا اللي تتشوف قدامك، ها هو تتشوف قدامك هذا الموديل راني ندير الشرح ديالو. وكاين موديل اخر بالنسبه للناس اللي عندهم الباطو حتى هما ضروري الاخر حتى هو. المهم راهم جوج، المهم راني شارحهم في الفيديو. نمشيو دابا ديال اسبانيا. اخوان حنا داخل الموقع ديال باليريا واللي غادي نوريكم كيفاش تعمروا هذا الموديل. هنا راه غيبان لكم راه بالايطاليه، ولكن راه هنا هاد السيت
راه عنده كيفاش تقدر تبدل اللغه. الا طلعتي على اليمين ديالك الفوق غتلقى العلامه ديال الدرابو ديال اي دوله بغيتي اللغه ديالها. لا بغيتي فرنسي بغيتي المانيه اللي بغيتي تلقاه الفوق وتعمر باريحيه. ولا ما عرفتيش تبع الطريقه اللي غادي ندير هنا، تبع الفيديو راه غادي تعمر كلشي. المهم كما تتشوف هنايا النومرو ادولت كما تتشوف مكتوب بعداك هنا. اولا قال لك هاد الرحله راها من طنجة لالجيراس 16 و 17 لوليو. يقدروا يشوفوا الناس اللي على رجليهم، الناس اللي عندهم طوموبيل، الناس اللي تيسكنوا في اسبانيا، فرنسا، المانيا، هولندا، جميع الاتحاد الاوروبي. اي واحد عنده اقامه ديال شينغن يقدر يمشي في هاد الرحله. وهاد الناس راهم تيعيطوا على هاد فاليرا، تعيط على المهاجرين، راه دات بنادم بزاف واخا غير بالبرميسو سيجورنو داتهم. يعني الناس كاحتياطيا الى المغرب ما يحلش الحدود تنوصيكم انكم تقيدوا في هاد الرحله. كما تشوفوا قدامكم هنا تجي تقول لك ادولتي، تدير العدد ديال الناس ادولتي. يعني الا كان راجل هو مرته تدير جوج، كانوا ثلاثه تدير ثلاثه. تجي هنا تقول بامبينو من عام 13 عام. اما هنا تدير عاوتاني زائد وناقص. البامبينو دي ايطا انفيريوريا ونانو دير واحد ولا جوج ولا ثلاثه الا عندك دري قل من عام. تنجيو للطوموبيل، قال لك واش عندك طوموبيل ولا لا. هنا عاطينك جوج احتمالات، ايه لا. غندير نو. بالنسبه لي انا غندير نو. علاش؟ باش ما نبقاش نكتب ما عارفش انا غادي نبدا ندير في النمره ديال الطوموبيل وقرب على البريتو قلب، يعني مسائل شخصيه. المهم هنا الا درتي سي غادي تعطي غير الطوموبيل شحال في الطول ديالها، واش كبيره ولا صغيره، وغادي تعطي الماتريكولا ديالها. هادشي اللي غادي تعطي وغادي يزيدوا بك افان. المهم هنا تيقول لك اش من ترونسبورطو غتجيبيه للبورطو. كما تتشوف هنايا غادي دير ليهم. الا كنتي غتجي في طوموبيل غدير طوموبيل، الا كنتي جاي في طوموبيل غدير ليه مبورطانو ان فيوكولو. غتجي في الطوموبيل غادي يجيبك شي واحد في الطوموبيل. هذه الحقاش درت انا ما عنديش الطوموبيل. انت دير غالبا اما من بورطانو ان فيوكولو، ولا درتي ان بورطانو ان فيوكولو غادي يعطينا الطارقه ديال السيد اللي جيتي معاه. من الاحسن دير نو لو سو انكورا باقي ما عارفش ادرو ميدوس، يعني ما عارفش. تجي هنا تيقول لك فين بغيتي تجلس في الباطو. من الاحسن انك وهي غالبا هادشي اللي تيكون في هذا الباطو لوبي بار. تدير لوبي بار. الوقت اللي تدير لوبي بار تيحل لك باش تكتب المعلومات ديالك. المعلومات تتعمر كالتالي، تبقاو معايا. المهم هنا تتعطي الانديريسيو ديال لا لوجي ماروكو، الادريسه ديال السكنه ديالك في المغرب. تجي هنا تقول لي اش من تشيطه تي فيها في المغرب. هنا تيقول لك لا لوجو ان بروفينسيا او ماروك، يعني تعطي بحال قلتي البروفينسيا اللي كنتي ساكن فيها. تقدر تكون كنتي في دوار ولا شي حاجه تدير سميتو هنايا، واني ملي توصل الناس تعطي البروفينسيا لاش تابع بحال قلتي عروبيه واني البروفينسيا اللي ساكنه ليها. هنا تيقول لك الا كنتي في كومباج كما تشوفوا ما فيهاش نجمه، اللي ما فيهاش نجمه ما تعمروهاش وماشي ضروري. انت ما كنتيش في كومباج كنتي في دارك. هنا قال لك الانديريسيو ديستيناسيوني فينالي، المكان اللي بغيتي توصل ليه. غتعطي الانديريسيو ديال السكن ديالك في ايطاليا ولا في فرنسا ولا الدوله اللي انت غادي ليها. غتجي هنا ديريكت غتعطي الدوله اللي انت باغي تمشي ليها، تشيطا دي ديستيناسيوني. بحال غادي دير ميلانو ايطالي بحال ما. هنا غادي نجيو التيبو دي دوكومنتي اللي عندك ديال هذيك الدوله، حقاش انت عندك جنسيه مغربيه ولكن خاص يكون عندك اما باسبور اوروبي ولا برميسو سيجورنو او اقامه. تجي هنا تقول لي عندي ها هي شوريه، تقول لي الريزيدانس ديال البايسي ديستيناسيوني. تعطي هنا هاد بان عندك الاقامه، تعطي النمره ديال البرميسو سيجورنو ديالك هنا، وتعطي امتى غادي يسالي لا سكادنسا نهار شهر العام. تجي هنايا تقول لك سيسو اومو او دونا، تدير لي حتى اومو ولا دونا، يعني تتورك على اومو ولا دونا غنديرها. تجي تقول لك السميه ديالك هنايا الكونيومي، يعني الكنيه ديالك. وكاين اللي عنده كنيه مركبه بحال دوك صحراوه تيديرها عاوتاني هنايا الكماله، هي ما قدامهاش نجمه يعني ماشي ضروريه، يقدر الموديل يزيد افانتي. وهنا تيقول لك الناسيوناليتا ديالك، تقول لي ماروكو الا عندك جنسيه مغربيه، الا عندك جنسيه ايطاليه تقدر دير حتى ايطاليانا اللي بغيتي. الا عندك ايطاليا غتقول ايطاليا، هنا تقول لي مارويكوس. تنجي هنا تيقول لك داتا دي ناشطه، يعني تاريخ الازدياد ديالك تديرو هنا ها هي النهار الشهر العام. تنجيو هنايا النمره ديال الباسبور، تنجيو هنا السكادنسا ديال الباسبور نهار شهر العام. تنجيو لهنا النمره ديال التليفون كما تشوف عاطي الاسبقيه لهاد الخمسه الدول الاولين هما اللي غيقدروا يجيو، يعني عاطينا الاسبقيه: جرمانيا، الانجليز، ايطاليا، المغرب، فرنسا واسبانيا. هادو هما الناس اللي عاطينهم اسبقيه باش يقدروا يمشيو في هذا الباطو. كما تشوف 1 2 3 4 5 6 الجنسيات اللي قادروا يمشيو، والاخرين راه غديرهم ولكن غالبا ما يعيطوش لهم. لكن شي واحد ما عندوش يعني حاصل في المغرب من جنسيه اخرى ما نظنش يعيطوا ليه. المهم تدير هنا الا عندك النمره ديال التليفون ديال ماروكو غديرها، وغدير النمره ديال التليفون هنا، وغدير البوسطه الكترونيكا يعني الجيميل. تجي لتحت هنايا تدير واحد الكومونطو هنايا
يعني انا بغيت نرجع للخدمه ديالي ولا هادي سانبلوكاتو كواد هو ماسي ترى ماسي وليو ترناري لا وورو تجي هنا تدير اتشيتو يعني تتقبل الشروط والبريفاسي ديال هاد الشركه. يعني ماشي شي حاجه صعيبه، غير اتشيتو البروتيسيون ديال داتو بيرسونالي ديال الويب ديال انك غادي تجي في هاد الرحله من طنجة المالاغا ديال اسبانيا. غادي تجي هنا غدير كونتينوا. فاش غدير كونتينوا سينيفيكا غتصيفط لهم الدوماندا وغادي يخرج لك بالخضر. الا كانت صحيحه الدوماندا كي عمرتيها غتخرج لك بالخضر وغتقول لك سوليتيدو كومبليتاتا، يعني راهو ولا كونفيرماتا بالاسبانيونيه. غادي يقول لك بانهم قبلوا لك الدوماندا. الى هنا الموضوع ديالنا سالا. نتمنى نتلاقاو في موضوع اخر. نتمنى المغرب يفتح حدود. يا ربي سهل على كل واحد حاصل، والى اللقاء في موضوع اخر وشكرا.